على آخر الزمن، على آخر الزمن أنا أترمي مع الحرامية والمجرمين والنشالين، عارفين ليه؟ بسبب كيس شيبسي. دخلت السجن بسبب كيس شيبسي يا ناس، مع زمن البلطجة بقى. دخلت كيس شيبسي، دخلت السجن بسبب كيس شيبسي. تخيلوا حد يخش السجن بسبب كيس شيبسي ليه؟ الواد ايه، الواد ابن اخويا اللي في الشارع الشيبس بتاعه التاج اتنتش في الشارع، اتخانقت عورت واحد دخلت السجن، اترميت مع الحراميه والمجرمين، اترميت مع الحراميه والمجرمين يا ناس، بقيت الم صراصير ودبان من على السراير يا خرابي، بقيت الم دبان وصراصير مع السراير، صراصير ودبان يا ناس، صراصير ودبان يا خرابي. اتثبت بمطو سنج وموسى يا جدعان، بلطجية وحرامية. دخلت اتثبت يا جدعان، تثبتت ايه؟ تثبتت السنين، اللي بيرفع عليا موسى اللي بيرفع عليا مطوي، يا نهار ازرق يا نهار ازرق. بقول لكم بقيت الم صراصير ودبان، بقيت الم صراصير ودبان يا جدعان. على رأي المثل اللي يقول لك السجن اخرته عيش وحلاوه، البانجو اخرته عيش وحلاوه. على رأي الشاعر البانجو اخرته عيش وحلاوه. يا خرابي يا جدعان، يا خرابي، بقيت الم صراصير ودبان، بقيت مطشه اللي يسوى المسواش، بقيت مطشه اللي يسوى المسواش. دخلت السجن بسبب كيس شيبسي، كيس شيبسي يا جدعان، يعني حاجة الواحد يتجنن. دخلت كيس شيبسي، دخلت السجن بسبب كيس شيبسي. كيس شيبسي ايه؟ كيس شيبسي. واتثبت، اتثبت، حرامي ثبتني، ثبتني. وكان من الأكل منه لله، كان من الأكل منه لله، كان من العيش والحلاوة، بغير العيب، بغير الاكل اللي جالي. الله يخرب بيت. وفي الاخر بقيت الم دبان وصراصير من السرار يا جدعان، يعني خراب الخراب، الخراب الخراب يا ناس، يا خراب. يعني بجد، يعني انا بقيت الم دبان وصراصير يا ناس، يعني ملطشة السنين، يعني انا مش هتخانق تاني ولا كيس شيبسي ولا دبان ولا كلام. مال انا، كان مالي انا اتخانق ليه؟ انا اتخانق ليه؟ على اخر زمن اخش السجن بسبب كيس شيبسي، بسبب كيس شيبسي وايه؟ بلطجي ملوش اي لازمه يخليني الم دبان وصراصير مع صراصير مع السراير. خلاص ده انا بقيت هتفرس، بقيت هتفرس يا ناس، هتفرس. خلاص زمن البلطجة، خلاص ده ايه زمن، خلاص زمن البلطجة اتنطط عليا يا ناس، اتنطط عليا. ده انا اتهزقت يا ناس من ظباطي كله بسبب كيس شيبسي، بسبب كيس شيبسي. لا حول ولا قوه يا ناس، يا خراب يا ناس. ده انا خلاص ده الموت اهولي، الموت اهولني.